وإن من أهم وسائل تحصيل العلم الإخلاص لله عز وجل. ولا شك أيها الإخوة أن الإخلاص لله أساس كل خير. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن كانت الدنيا نيته صرف الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له. ومن كانت الآخرة همه جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. فمن لم يكن مخلصا لله يشتت الله عليه أمره ويفرق عليه أمره فلا يستقر قلبه على شيء ويجعل الله فقره بين عينيه. قال العلماء: فلا يرى إلا فقرا وإن امتلأت الخزائن بالأموال فإن الله قد عاقبه فجعل فقره بين عينيه فلا ينظر إلا إلى فقر ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له. أما من كان مخلصا لله فكانت الآخرة نيته وهمه جمع الله له أمره فاطمأن قلبه وارتاحت نفسه وكان أمره مجموعا لديه وجعل الله عز وجل غناه في قلبه فهو يشعر بالغنى في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة فرزقه الله عز وجل ما شاء أن يرزقه. لا شك أيها الإخوة أن الإخلاص لله من أهم وسائل طلب العلم.